يا صباح الفل ويا صباح السعاده. مسا على عينك يا صفاء. مسا على الناس الكويسه، احلى ناس واحلى صحب. البلد منوره بهانم والنعم، بس هي عايزه تمشي. بقول لها اقعدي معانا النهارده، مش راضيه تمشي. اعمل ايه؟ ده لما تكون مرات اخوك راضيه عنك وعايزه تجيب لك حاجه حلوه وراحت تلم زباله الكفر عشان تبيعها وتجيب لك حاجه حلوه. فضحوني. شايفه يا سلسل بتلم خرده من قلب الاراضي. خير مش هيتباعوا ولا مش هيتباعوا؟ لا عايزه حاجه حلوه. بنضف الارض بتاعتي لقيت فيها الازاز، والله من ارضي قسما بالله. يا حراميه اللي بتاعتي اهي لما خرده هي كمان اهي لما خرده نيتها بتاكل فربط. مش انا بس، كل الشعب المصري ما بيلم خرده. بعد اذنكم هي لا انا شايله برسم يا هانم، انا رايحه اعلف البحر. ايوه انا عارفه يا حبيبه قلب البت ديت. ام مريم هي ولاد. مسا على الناس الكويسه. سلمي